شبك يا مسيطر علي، ما تقدر لا والله العظيم ما انا اسيطر عليك، انا اخليك تبطل وما اخليك تصير اقوى لاعب، واخليك تشتغل حالك حال الجهال، مو مثل النسوان. انا عباك اخاف بس من خلقني. ها عطشان، سهل اسجل لك ماي، اول تالي تريد ماي. يمه تعطيني ماي، اليوم جبت 10 سكورات باسمي، بسبب ابو عبد الله. هوش المفروض ماي. يا ابو عبد الله، يا ابو فاضل، يا رب اريد ابني يكون يصير لاعب بهذا الراتب بس يجيني، لازم اسافر، انا احاول بس اريدك ترفع راسه. ها شنو صار شيء؟ ايه هاك هذا الماي، هاك اشرب. عباس هسه وقت الحان اخذ الطابة منك. ها ايش بيه عباس؟ زهراء ايش بيه؟ صاير بيه؟ هاي بسببك سويتي لي شيء ده هو بعده. شكرا يا الله. اي واخيرا نومت بهذا المخدر. ها ماكو شيء، بس بدك تخربط من الشمس، كان يلعب خطيه طيته ما طاح. طيت قلبه عباس صار بيه شيء. هذا ايام يا قوانين، ايام يا مشاكل، ايام يا طلايب، فقريات مشيني. يلا ما طول تخربط شوية ويصحى ويصير زين. من قد اللعب قلنا لا تروح تلعب، لا تتدرب. يلا انا راح اطب اسبح، حضري ملابسي وحضري الغداء.